لمحبي اللحم المشوي اليوم جبنا لكم خلطة شابة بزاف، خلطة توابل رائعة، تابعونا. مرحبا بكم في قناة أوريغانو ديزاد للتوابل والأعشاب الطبية. كالعادة اليوم جبنا لكم وصفة شابة بزاف تاع اللحم المشوي، والمكونات راح تكون كالتالي: قزبر أو الكزبرة تكون مرحية، نديرو 3 ملاعق، 2 3، بعد نزيدو ثوم مرحي مغرف كبير، بصل مرحي أيضا مغرف كبير، فلفل عكري أو البابريكا مغرف كبيرة أيضا، فلفل حار أو الشطة أيضا مغرف كبيرة، الكركم مغرف كبيرة أيضا، وأخيرا الكمون أيضا مغرف كبير. المكونات هادو نخلطوهم مع بعض. راح نمزجوهم بالخلاط ونرجع. النتيجة كانت كيما هكا، ذوق شباب بزاف وهايل وذوق حار. صافي الناس اللي تحب الذوق الحار هذا وصفة راح تعجبكم بزاف. واذا جربتوه ماذا بكم تحطوا لنا commentaire تعطونا رايكم فيه، وايضا متوفر التوصيل لجميع الولايات. الناس اللي حابه تطلب منتجاتنا متوفر التوصيل لجميع الولايات. مرحبا بكم، السلام عليكم.